السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ترى نسكارة نشيش ملا دعاء الحمد لله الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم إن لك في كل ليلة من ليالي شهر رمضان عتقاء وطلقاء وخلصاء وأمناء من النار اجعلنا من عتقائك وطلقائك وخلصائك وأمنائك من النار اجعلنا من عتقائك وطلقائك وخلصائك وأمنائك من النار اجعلنا من عتقائك وطلقائك وخلصائك وأمنائك من النار اجعلنا يا إلهنا يا الله يا الله يا الله من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين، ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا، وتخشعنا وتضرعنا وتمم تقصيرنا، واستجب دعاءنا إنك أنت السميع العليم، واتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. برحمتك يا أرحم الراحمين آمين. ترى من مخمدتر دعاء، يا مالك الدنيا والآخرة ارحم من ليس له الدنيا والآخرة، ألم تر إلى ربك كيف الظل ولو شاء لجعله ساكنا، ثم جعلنا الشمس عليه دليلا. ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا اللهم أنت خلقتني وأنت هديتني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحيني وأنت رب لا رب لي سواك لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأستغفرك وأتوب إليك يا حنان يا منان يا ديان يا سبحان يا سلطان يا غفران يا مستعان برحمتك يا أرحم الراحمين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته